شو هو نجيب؟ لك هذا جربان. لك لا لا، هذا مو جرب بصراحة، مالك شايفه كيف عم يمسك الأملة هيك ويكبها على جنب؟ اي والله مزبوط. ابو نجيب، شو بدك انت الثاني راسي؟ تاخذ الدواء لمرتك، تعال. ايه على راسي، يلا. هلا إذا أعطيته كم صابونة وسم الأملة بيستعملون ولا بيبيعوا؟ والله بتعرف هذا ابو نجيب عمي، انا ما بستبعد انه يبيعهم صح الزبون. ايه والله بيعملها. هيك اشوف. ان شاء الله حقهم مصاري هدول. لا لا ابو وضاح حسب عنا، بتقول لها لمرتك تستعملهم 3 مرات بعد الاكل. ايه الله يخلي لنا المختار، يسلموا يسلموا يا ابو صفوان. شو والله معك؟ حبيب قلبي حبيب قلبي، الله يخلي لنا اياه. ابو نجيب. نعم، شو بدك انت الثاني راسي؟ تعال هلا تعال. شايف هاي جينا. ابو صلاح بده اياه. شو بده؟ ابو صلاح خلصني مستعجل بيستفزي. يا ابو نجيب. نعم. شو هي اللي كبيتها وراه؟ شو كبيت؟ ما كبيت شيء، انا ما بكب شيء. ايوه ابو نجيب ما بكب شيء، شو بده يكب يعني؟ ذكر عمل فراري لقطوه حكم عليه بالاعدام. بتضحك والله ضحكتني. ابو فخري. نعم. في عندك زبون بالمحل. وينه؟ إيه يلا روح ليه؟ يلا ليه؟ عمرك شو سيء. مسيك ابو نجيب. شو راسي؟ هلا انت مسيك. شايفه؟ هاي مسكنا، تفضل. هدول بتدوبهم بسطل المي وبتفرك راسك وبدنك منيح، بعدين بتشلح اواعيك وبتنقعهم بهالميات، ونفس الشيء بتسوي مع عائلتك، مفهوم؟ طيب مشان شو سيد راسي؟ مشان الامل. انو امل؟ امنت بالله. هاتن عمي. لا خلص خلص، شبك شبك بتعصب دغري، عم نحكي عم ناخذ ونعطي. هدول سيد راسي قديش بتاع حقهم يعني تقريبا؟ لك عمي ما بدي حقهم. ما احنا بتاخذ حقهم يا ابو صلاح، بس عم نسال عم نسال قديش بتاع حقهم؟ 4 براغيث. 4 براغيث؟ يا لطيف، يعني اذا لقيت لهم زبون ب3 براغيث بياخذهم هيك؟ لك ليش لحتى ما ياخذوه؟ ها هذا الحكي. والله من كل عالك ابو صلاح، ابو نجيب يحط 4 براغيث مشان كم املة؟ الله يصلحك، الله يصلحك الهي، يسلموا الايدين. يا ام نجيب، ام نجيب، يا مصالحة، جيبي لي طاسة المي. هاتي يا مو، هاتي يا مو بسرعة، هاتي. بسم الله الرحمن الرحيم. وحدي الله يا ام نجيب، وحدي الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. تقبريني، شو اللي عم يوجعك ام نجيب؟ بشو حاسة؟ يا ام نجيبة، شو في عندكم أكل؟ شو في طبيخ عندكم؟ هاتوا لنطعميها لأمكم. خلص يا مو، لا تزعلوا، أمكم ما فيها شي، لا تتضايقوا، خلونا نطعميها، يلا قوا. ما لنا طابخين شي، أبي ما بيخلينا نطبخ شي. يا لكن شو بتاكلوا؟ أيام ناكل خبز وبندورة وأيام خبز وبصل. طيب يا مو، الله يرضى عليكم، قطعوا لي عنقودين عنب من العريشة تبعكم مشان طعميها ياهم. أبي ما بيهون علي نقطف عنب. شو ما بتتغسلي أنت وأختك؟ بلا عم نتغسل، بس بمي على الحل، يعني من دون صابون. يا مو، أبوكم ما جاب حكيم لأمكم؟ ما رضي، ما معه مصاري. جايبنا اياها عشان نتحمم فيهم. الله لا يوفقكم، لك شو تتغسلوا فيهم؟ هي كل صابونه مكلفتني برغوت، بدكم تدفعوني 3 براغيث لحتى تتحمموا؟ يا ابي والله ما عم نقدر ننام الليل، طول الليل عم يحكنا جسمنا وشعرنا من الامل. اعطينا بس صابونه وحده بركة دم بيروح الامل. يقصف عمرك على عمر الامل، شو بدك يعني؟ صابونه، صابونه وحده، ها انت وامك واختك تتغسلوا فيها. يا بابا يا سرعة الورق فيها طحين ولا سكر؟ الله لا يوفقك، ولك هذا سم للامل. روحي روحي من خلتي انت واختك. صابونه وحده، ها صابونه وحده وما ترغوها كثير. يلا نشوف. سلامتك يا عمو، سلامتك. الله يسلمك يا بنتي، الله يسلمك ويرضى عليك. شو الصوت؟ والله ما بعرف يا ابي. لا شو يعني؟ حرامية؟ حسبي الله ونعم الوكيل. لا حسبي. حرامية؟ شو بدهم يساووا عنا الحرامية؟ لا عنا مصاري ولا عنا ذهب. ذهب؟ الله يوفقكم يا بي نجيبة. انزلي يا بي، انزلي انزلي، شوفي مين تحت، انزلي. ما بسترجي يا بي. قوم انت، هلا بدك بنت تقوم بهالليل؟ قوم حاجة قاعد. يا حقوم، الله لا يقشعك خير، يا حقوم. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. مين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. مين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. مين في هون؟ لا إله إلا الله. لك والله كان مسكر، مين فتح هون؟ وليه؟ سلام قولا من رب رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله يوفقكم، الله يوفقكم. وين الدكات؟ شو عاملين؟ لك وين الذهبات؟ الله يعشقكم خير، الله يوفقكم. الذهبات، لك الذهبات، وليه؟ لك الذهبات، وين الذهبات؟ وليه؟ لك الذهبات، ولك وين راحوا الذهبات؟ ذهب؟ معك ذهب يا ابن الحرام ومعيشنا عيشة الكلاب. آخ، الله كبير، مال الخسيس بيروح فطيس. الله لا يقيم الشدة عن قلبك. إنا لله وإنا إليه راجعون. كلياتنا على هالطريق. الله يرحمك يا أم نجيب، عشتي معترة ومتي معترة. إلهي ربي تجعل مأواها الجنة يا حق. ليش غطيتي لها وشها؟ ما بتختنق؟ لا يا مو، لا تخافي، ما رح تختنق، ما رح تختنق. خلص يا مو، يضرب قلبي عليكم، يضرب قلبي عليكم. يا مو نجيبة. نعم. وينه أبوك يا مو؟ طلع من قبل الفجر، قال بده يدور على الحرامية. حرامية؟ دخيلكم يا ناس، يا ناس دخيلكم، ابوس ايديكم، انخرب بيتي، انخرب بيتي. سبحان الحي الذي لا يموت، سبحان الحي الباقي، انتقلت إلى رحمته تعالى أختكم أم نجيب، مرت أم نجيب، سامحوها وترحموا عليها، يرحمني ويرحمكم الله. شيخ نزير، زكاتك عيدها مرة ثانية، خلي كل أهل الحارة يسمعوا مشان يروحوا ياخذوا بالأجر. انتقلت إلى رحمة الله تعالى. ايه، الله يرحمه ويحسن إليها يا رب. تعيش تعيش، لا حول ولا قوة إلا بالله. دقيقة يا عالم، انخرب بيتي. لا لا لا، مسكين يا أبو نجيب. شوف العكروت هلا عرف قيمتها. الله يكون بالعون، الله يصبره. دقيقة، انخرب بيتي يا جماعة، والله انخرب بيتي، ما شفتوني يا بوسكم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحد الله يا أبو نجيب، كلياتنا على هالطريق. خلاص أبو نجيب، وحد الله بقى. شو بقى؟ شو راسي راسي؟ قل لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. خير خير، شو بقى أبو نجيب عم يولوي؟ مسكين، الله يكون بعونه، حرمته عطتك عمرها. يا ريت يا ريت لو كانت عطتني عمره ما كان صار اللي صار. يا ريت. منك العوض وعليك العوض يا رب. مسكين ما له متحمل المصيبة، الله يكون معه. اي والله الله يكون معه. تعال ابو نجيب، تعال تعال عود تعال. ما بدي اقعد، ما بدي اقعد، شو راسي، ما بدي اقعد، بدي اروح ادور عليهم هدول الكلاب، ما بدي اقعد. على مين بدك تدور؟ على الحرامية سيدي راسي، على الحرامية. يا ابو نجيب ليش هيك عم تعمل بحالك؟ هذا كاس على كل الناس وكلياتنا على هالطريق. أنو طريق سيدي راسي؟ أنو طريق؟ طريق الموت يا أبو نجيب، طريق الموت. موت؟ لك مين جاب سيرة الموت؟ حلوا عنا يا حلوا عنا مشان الله، لا فاضيكم مشان اللي خلقكم، كل مين بيهمه وبيها عليكم وعلى القصة. ابو نجيب. شو سيدي لقيت الذهبات؟ هلا وقت الذهبات لك ابو نجيب، ما تروح جيب الكفن وتوابعه، الحريم عم يستنوه. يستر عرضكم، يستر عرضكم يا جماعة. لا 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 لا، ساعدوه يا رجال، ساعدوه. وحد الله يا ابو نجيب، وحد الله، وحد الله يا ابو نجيب، وحد الله. صح هو شباب، صح هو، عبين ما اروح جيب الكفن وارجع. لا حول ولا قوة الا بالله. شوفوا شوفوا لما شوفوا، لما قالوا له روح جيب الكفن غط على قلبه وغاب، بس لما قال له رايح جيبه ليكو صحي، صحي. الله يقصف عمركم، الله يقصف عمركم قصف. ولك ما شفتوا الاولاد والحريم هن عم ينهبوا العريشه ولك ابي؟ يا ابي والله ما شفنا، كنا قاعدين جنب امي الله يرحمها وعم نبكي عليها لانها ماتت، كانت الدار مليانه حريم واولاد. الله يعدمني اياكم انت واختك. ولك ابي لو نطرتوا العريشه مو احسن لقعده جوا؟ ايه يا ابي، بس وقتها كانت امي ميته وكنا عم نتودع منها، وما اجى ببالنا انه حدا يسرق العنبات، والعريشه ما لها اهم من امي يا ابي. ما لها اهم من امك والله؟ ليكن انسرقوا العنبات، 5 فراغيت، 5 فراغيت طاروا، يعني لو ضلوا مو كانوا احسن؟ لك يا ابي الحي افضل من الميت. ايه يا ابي، بس ما رح بالعريشه غير 5 عناقيد. كلهم 5 عناقيد والله؟ هدول 5 فراغيت ولك ابي، 5 فراغيت يعني طاروا، فهمتي شو يعني 5 فراغيت؟ نجيبة شوفي مين وليه؟ حاضر يا ابي. مين؟ افتحي عمي افتحي. هذا عمي ابو فارس يا ابي. يا علي افتحي له ليشوف هذا الثاني شو بده على الصباح. اهلين عمي، كيفك نجيبة؟ الله يرضى عليك يا عمي. اهلين عمي اهلين، خليني اياك، اهلين باهلا صنوحة. مرحبا اخي. اهلين وسهلين. خير شبك؟ لك شو شبني؟ ما بيكفي سرقوا الذهبات، ناهبين العريشة كمان، لك شو هذا مال كفار، مال حرام، مو تعبانين فيه لك أخي؟ بسيطة أخي بسيطة، العوض بسلامتك وسلامة هالبنات، ادعي لربك الله يرجع لك نجيب بخير وسلامة، بيعوض الله أخي بيعوض الله. بيعوض الله؟ لك 5 عناقيد هدول، 5 عناقيد، يعني 5 براغيث طاروا. عمي نجيبة، شو طابخين اليوم عمي؟ حاكم أنا جوعان وجاي أتغدى عندكم. شو أمرتوا سيدي؟ ما لنا طابخين شي عمي. لا لك عمي، ليش مو طابخين شي؟ لك عمي انتو قد ما زعلتوا وقد ما تضايقتوا امكم ما رح ترجع. عمي أنا في معي نكلتين، إذا أعطيناهم لشي حكيم ما بيروح على المقبر بحاكمها لأمي بيرجعها؟ آخ لا حول ولا قوة إلا بالله. لا عمي لا، أمكم هلأ صارت بالجنة، عم تاكل موز ولحم وتفاح وشو ما بتشتهي. عمي نجيبة قومي جيبي لي هالفخد اللي قام أبوك امبارح من الذبيحة، وهاتي لي طنجرة كبيرة خليني أطبخ لكم إياها. قومي عمي قومي. فخدة أبي ساواها قاورما عمي. شو؟ قاورما؟ ايه عمي، صار في عنا جرتين ملانين قاورما. لك أخي ما زال في عندك قاورما كتير، كنت اطبخ هالفخدة لهالبنات خليهم ياكلوا ويشبعوا. شو أمرتوا سيدو؟ اطبخ هالفخدة لهالبنات؟ أخي إذا جبت لي ذبيحة بدك تبخش لي بدني إن شاء الله؟ بكرة بس اجوا الذهبات بإذن الله بعطيك حقها وبخلص منك. إيه أنا ما صدقت خلصت من أم نجيب، تطلع لي أنت الثاني؟ لك أخي ليش هيك عم تحكي؟ ما بدك تغير هالطبع؟ حسبي الله ونعم الوكيل. لك أخي هي القاورما للشتوية، للشتوية. لا تصدق عمي، أبي بيساوي قاورما ما بخلينا ناكل منها، بعدين بندوت وبنكبها. اسكتي وليه؟ قوم أخي قوم، قوم افتح بيت هالمونة وهات لك صحن قاورما كبير خلي هالبنات ياكلوا ويشبعوا. شو أمرتوا سيدو؟ صحن قاورما وكبير؟ يا حبيبي يا حبيبي. ايه اخي ايه، خليهم ياكلوا ويشبعوا. لك شو ياكلوا ويشبعوا؟ اذا كانوا للبد بدهم ياكلوا ويشبعوا، رغيفين خبز وشوية دهن قاورما وصلى الله وبارك. اسمع اخي، انا هدول البنات رح اخذهم يعيشوا مع عيلتي، وانا مسؤول عن اكلهم وشربهم وكسوتهم. عن حقها عمي؟ ايه عمي عن حقها. وشو بدك تاخذهم بقى؟ اخي هدول حريمات وبدهم حرمه تدير بال عليهم. ايوه. وقديش بدك تعطيني كراهون؟ كراهون؟ لك ايه كراهون؟ مو حتاخذهم يشتغلوا خدامات لمرتك ولادك؟ الله يصطفل فيك يا ابو نجيب، طول عمرك دني وشحيح ونيتك عاطله. الله يسامحك سيدو، الله يسامحك. شو مختار؟ قال باعي وراي بدك يعني خير. لك يا بني ادم، السلام ببلاش مو بمصاري. ها؟ ايه السلام عليكم. وعليكم السلام. عود عود ابو نجيب. يا راسي. ايه سيدي راسي، ما قلت لي شو بدك مني؟ مو عيب عليك يا منظوم تطلب من اخوك ابو فارس كري لبناتك؟ هو هيك قال لك؟ يا عيب الشوم عليك، يا عيب الشوم. لك انت بدك تستحي على حالك ولا لا؟ ايش شو حكينا سيد راسي؟ اسكت بلا بوجع، لولا كرامة الحاضرين لامسح فيك الارض. لك بوس ايدك مختار، شو حكينا؟ اسكت. خلص روقوا يا جماعة، اهدوا خلونا نعرف ناخذ ونعطي، الله يرضى عليكم. الله يجيبك يا طولة البال، لسه ما بنخلص من واحد بيطلع لنا الثاني. شو شيخي؟ بوس ايدك احكي لك كلمة، لك ايش شو كفرنا؟ يا ابو نجيب الحياة قصيرة وما حدا اخذ منا شيء. ولك بدال ما تقول له يكتر خيرك لانه بده يحوالك حريماتك، جاي تطلب كراهن؟ لك شبك يا رجل، نسيت اخوك ابو فارس شو عمل معك بعزا حرمتك من غير اليوم؟ بالله بالله مختار عم تحكي مثل حالك انت؟ كله وضع عمي دين ووفا، شو نسي حضرته؟ شو اخذت له نقوط يوم عرسه؟ شو نقطته حضرتك؟ شو نقطته؟ صحن زبيب هالقد. اه والله هالقد، رطل برغل. الله وكيلكم، الله وكيلكم، قلت لحالي لك حرام خليه ياكل هو وحنته، شو فيها يعني؟ الله يصلحك، شو هالبعزقة؟ كانت ايدك فروطية كثير لك يا ابو نجيب. بشرفك مختار، بشرفك مو بعزقة، والله ندمت. بس معلش حرام، خليه يتحلى، خليه يتحلى بعد البرغلات خطية. ولك اخي قيمنا بقى من البرغل والزبيب، ما اختلفنا، انت مفضل على اخوك وطامره بافضالك، بس انك تجي تطلب منه كري لبناتك هي مو حلوة منوب منك ابو نجيب، نوبة. اسمعوا لسمع سيد راسي، بالله مختار عم تحكي مثل حالك؟ يعني ياخذ بناتي، بناتي قلبي، ياخذهم يشغلهم خدامات له ولحرمته وما اخذ كراهن، بصير الحكي؟ اتق الله يا رجل، اتق الله، بناتك صغار وما بينتركوا بدار لحالهم، يعني بدهم حرمة ترعاهم وتدير بالها عليهم، بعدين من كل عقلك اخوك بده يشغله لبناتك خدامات؟ لك احسبها ابو نجيب، تعال اقول لك، هلا بعد كم يوم جاي العيد وبناتك بدهم اواعي وصرامي وخلافه، وانت صفيت على الحديده بعد ما انسرقوا الذهبات، يعني ما عدت قدرتك تجيب لهم شيء. بقى مو احسن لك يتكفل بملبوسهم اخوك ابو فارس وترتاح من كل هالشغله؟ اي والله، اي والله ما اجت بالي يا مختار، والله العظيم ما اجت بالي. لك يا شفت صار لك زمان ما عم تحسبها منيح، احسبها منيح لك ابو نجيب. وهيك بيكون ابو فارس هو الخسران مو انت، يعني لازم انت اللي تعطيه. شو هاد شيخي؟ شو تفضلتوا سيد راسي؟ انا لازم اعطيه؟ إيه لا سيدي ياخذهم يضرب منه له، لا بدي اعطيه ولا بدي يعطيني سيدي، ما بدي اعطيه. يا شفت ما احلاك وقت تحسبها وما تبعزي، لك شفت ما احلاك.